انخفاض مرات ظهور الاعلان على جميع قنوات اليوتيوب. انا النهارده بقى انا مش جاي اكلمك خالص عن الاسباب اللي كلمتك عليها في الفيديو بتاع امبارح. انا جاي النهارده اقول لك على ايه الاسباب اللي ممكن مع بدايه سنه 2025 ايه الاسباب اللي ممكن تؤدي الى انخفاض مرات ظهور الاعلان. طيب انت هتضيف ايه يا عم هشام على اللي انت قلته امبارح في الفيديو؟ لا، اللي انا هضيفه لك النهارده انا هعرفك المعلنين عموما بيمشوا ازاي في خطتهم في وضع الاعلانات، واللي بتؤدي في بدايه السنه ان يحصل بسببها انخفاض مرات ظهور الاعلان سواء على القنوات الكبيره او على القنوات الصغيره. وانا واحد من الناس امبارح على قناتي الفيديو بتاعي اللي جه نزل امبارح ناس كتيره جدا اشتكت لي ان هو ما فيش عليه، ما خدش مرات ظهور اعلان وما فيش عليه مرات ظهور اعلان بالشكل الكافي. طيب هل ده مشكله في قناتي؟ لا، هو الموضوع ملوش اي علاقه بالمشاكل اطلاقا، ولا المشكله في قناتي ولا المشكله في قناتك ولا المشكله في قناه اي صانع محتوى تاني. وخليني دلوقتي اتكلم معاك عن اول سبب لانخفاض مرات ظهور الاعلان، وهي بدايه سنه 2025. يعني ايه يا عم هشام بدايه 2025؟ يعني مع بدايه كل سنه بيبقى في تاثير شويه على ظهور الاعلان على منصه اليوتيوب. بمعنى ايه؟ خليك بس عارف ان المعلنين عموما مع بدايه كل سنه بيحطوا حاجه اسمها تارجت. اي شركات كبيره بتتجه ان هي تروج لنفسها عن طريق الاعلانات بيحطوا لنفسهم حاجه اسمها تارجت. تارجت ده بيبدأ معاهم من بداية السنة مع إنشاء الخطة الإعلانية اللي هيمشوا عليها طول السنة. يعني بداية من 2025 لغاية نهاية 2025 بيحطوا لنفسهم حاجة اسمها تارجت، أو بيحطوا لنفسهم حاجة اسمها خطة. الخطة دي هو إجباري وملزم إن هو لازم يحققها خلال السنة دي. وكل معلن عموما الخطة بتاعته مش بتبقى زي الخطة بتاعت السنة اللي قبلها. يعني الخطة اللي حطها المعلن لنفسه في سنة 2024 مش هي الخطة اللي هيحطها لنفسه في سنة 2025. لا، اي معلن بيتجه او اي شركة بتتجه ان هي تروج لنفسها عن طريق الاعلانات بيمشوا كل سنة على خطة مختلفة تماما عن السنة اللي قبلها. يعني اذا كده برضو اللي استفدناه من الموضوع ان اي معلن بيغير الخطة بتاعته، عشان ممكن تكون الخطة اللي عملها السنة اللي قبلها ممكن ما تكونش حققت له التارجت المناسب او حققت له الهدف اللي هو عايز ان هو يوصل له، فاجباري عليه السنة اللي بعدها هيبدأ ان هو يغير الخطة اللي هو ماشي عليها. فعلى ما يبدأ ان هو يغير الخطة اللي هو ماشي عليها ويبدا يحدد الميزانيه اللي هو ماشي عليها او اللي هيمشي عليها خلال السنه، فهو كده اصلا بيكون لسه ما عملش اعلان، بيكون لسه ما استهدفش الاعلانات بتاعته، وبيكون لسه ما وضعش الخطه اللي هو هيمشي عليها في الاعلانات بتاعته، ما بيكونش حط الخطه اللي هو هيمشي اصلا لسه عليها في السنه دي. ففي الفتره اللي هو بيبدا اللي هو يخطط فيها لنفسه بتبدا مرات ظهور الاعلان تنخفض عندك. ده اساسي عندي وعندك وعند اي واحد منشئ محتوى. يعني الموضوع مش موضوع شخصي سواء منك او مني، لا، دي حاجه اسمها الدوره السنويه اللي بيمشي عليها اي معلن موجود على اي منصه كانت، مش على منصه اليوتيوب بس. وهدخل دلوقتي معاك على السبب الثاني، وهو تقليل الشركات للانفاق الاعلاني في اول السنه. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ السبب الثاني ده هيكون له علاقه شويه بالجزء الاولاني، بس هيكون الفكره فيه مختلفه. يعني ايه يا عم هشام؟ برضه انا هفهمك. يعني انا دلوقتي كواحد مثلا معلن حطيت الخطه بتاعتي اللي انا المفروض همشي عليها في 2025 كلها. بعد ما حطيت الخطه دي انا مش هينفع ان انا اعمل انفاق للميزانيه الاعلانيه بتاعتي بشكل كبير في الاول. لا، انا ممكن في الاول احدد ميزانيه قليله بحيث ان انا اشوف هتجيب لي تارجت قد ايه، هل الخطه اللي انا حطيتها هتكون خطه مناسبه ولا لا، هل التوزيع اللي انا عملته هيكون توزيع مناسب ولا لا. فببدا ان انا في الاول بيكون الانفاق بتاعي بيكون قليل بحيث ان انا اعمل الاعلان بتاعي واوزع الاعلان بتاعي بشكل صح، واخلي الاعلان بتاعي يجيب مرات ظهور، واظهر الاعلان بتاعي عند الناس بس ما يظهرش عند عدد كبير، اللي هو بمعنى اصح كده من الاخر بعمل تجربه في الاول. فالتجربه اللي بيعملها المعلن في الاول دي هو مش بيخسر فيها فلوس كتير، او بمعنى اصح مش بيستهدفها بمبالغ كبيره عشان اعلانه يظهر بشكل كبير. لا، بتبقى ميزانيه قليله للاعلان بحيث يشوف بس هل ممكن ان هو يعدل على الخطه بعد كده بتاعته، هل ممكن ان هو بعد كده يزود الميزانيه او يقلل الميزانيه على اساس التجربه اللي هو هيعملها. فتقليل الانفاق الاعلاني في الاول بيكون عليه عامل كبير جدا برضه في مرات ظهور الاعلان على قناتك، لان المعلن لو هو بمعنى اصح عامل حمله اعلانيه كبيره ما هو تلقائي الاعلان بتاعه هيظهر عندك بشكل كبير. هو مش عامل اعلان او مش عامل حمله اعلانيه كبيره، فكده كده برضه هتلاقي ان في انخفاض في مرات ظهور الاعلان. فهو كله في الاول وفي الاخر بيرجع على المعلن، ما بيكونش الموضوع برضه
بشكل شخصي. وتعالى كده مع بعضنا دلوقتي ننقل على السبب الثالث، والسبب الثالث ده بيكون عايد على اليوتيوب. يعني ايه الكلام ده؟ السبب الثالث ده بيكون تحديثات الخوارزميات والانظمه الاعلانيه على يوتيوب. وخليني برضو اوضح لك الموضوع او افهمك الموضوع بشكل اكبر، ان يوتيوب مع بدايه كل سنه بيبدا ان هو يحدث في الانظمه بتاعته، بيحدث في الخوارزميات بتاعته، او بيحدث في ازاي يظهر الاعلان على قنوات اليوتيوب. يعني بمعنى اصح بيبدا ان هو يشوف الطريقه اللي هيبدا اللي هو يظهر بيها الاعلان. فمع بدايه السنه مع تحديث الخوارزميات ومع الطريقه اللي اليوتيوب هيبدا ان هو يظهر بيها الاعلانات على قنوات اليوتيوب، بتبدا برضو يحصل شويه تقليل في مرات ظهور الاعلان، مما يؤدي الى انخفاض ارباحك وانخفاض مرات ظهور الاعلان عندك. يعني كده الثلاث اسباب اللي احنا اتكلمنا عليهم انت مالكش اصلا اي دخل فيهم اطلاقا. عشان كده قلت لك برضو في اول الفيديو ان الموضوع ممكن ما يكونش موضوع شخصي، ممكن يكون موضوع راجع على تحديث الانظمه في يوتيوب او راجع على المعلن ذات نفسه. في اسباب ممكن ان هي تكون عايده عليك انت كمنشئ محتوى او انت اللي عامل بسببها الخلل، ولكن ده مش موضوعي في الفيديو بتاع النهارده. انا النهارده بكلمك عن الاسباب اللي هي اصلا مالكش علاقه بيها وبتضر ممكن منها انت كمنشئ محتوى، وانا كمان بتضر منها كمنشئ محتوى، ولكن الموضوع بيكون بشكل عام ما بيكونش بشكل شخصي. وعلى ما اليوتيوب يبدا ان هو يعمل التحديثات بتاعته على النظام وتبدا الخوارزميات تفهم التحديثات الجديده، ده بياخد شويه وقت على ما الموضوع بيمشي مستقر تاني. هندخل دلوقتي على السبب الرابع، والسبب الرابع ده تزايد المنافسه على الاعلانات مع بدايه السنه. يعني ايه تزايد المنافسه على الاعلانات مع بدايه السنه؟ يعني بكل بساطه كل سنه او كل شويه بيبدا يظهر معلنين جديده، بتبدا ان هي تظهر مثلا ابلكيشنات جديده. فكل المعلنين اللي بيبداوا ان هم يظهروا او بيبداوا ان هم يدخلوا السوق بمعنى اصح، بيبدا بعد كده ان المعلن ده ما هو محتاج ان هو يظهر، محتاج ان هو يروج للبراند بتاعه ايا كان ايه هو بقى البراند ده مش موضوعي. انا بتكلم في فكره ان المعلن ذات نفسه عامل حاجه جديده او بيستهدف حاجه جديده او له ابلكيشن معين او له براند معين او له منتج معين، هو محتاج ان هو يظهر المنتج ده، محتاج ان المنتج بتاعه يتشاف، محتاج ان هو يحقق منه تارجت. ففي معلنين كتيره بتدخل السوق مع بدايه كل سنه، وده طبعا بيخلي ان التنافس على الاعلانات بيبقى قوي جدا. زي بالظبط كده الحاجه اللي انا كلمتك عليها في الفيديو بتاع امبارح اللي هو تزايد المنافسه الاعلانيه ما بين المنصات. هنا النهارده انا بكلمك على تزايد المنافسه الاعلانيه بين المعلنين ذات نفسهم، ان معلن بينافس معلن عامل مثلا منتج، معلن تاني عامل نفس المنتج بس بحاجات اقوى او بحاجات تستهدف جمهور اكتر، فبيحصل منافسه ما بين ده وما بين ده. تزايد المنافسه ده ممكن ان هو يقلل شويه نسبه ظهور الاعلان عندك على قناتك، ده طبيعي برضو جدا في الاول، لغايه لما كل حاجه تبدا ان هي تمشي بشكل مستقر، كل حاجه تبدا ان هي تاخد موضعها بشكل صح، بتبدا بعد كده ان الاعلانات تظهر عندك بشكل طبيعي جدا. السبب الخامس والاخير، والسبب ده بيكون عايد على الجمهور ذات نفسه، وهو تغيرات في سلوك الجمهور والبحث عن مواضيع جديده. يعني ايه يا عم هشام الكلام ده؟ يعني بكل بساطه ان الجمهور الاهتمامات بتاعته بتبدا ان هي تتغير، بيبقى بمعنى اصح كده اللي هو مواكب العصر او مواكب الزمن اللي هو فيه او مواكب السنه الجديده اللي هو دخل عليها. فبيبدا ان هو لما يجي بيبحث عن مواضيع مختلفه، ده في حد ذاته بيبدا ان هو ياثر بقى على نوعيه الاعلان ذات نفسها اللي بتظهر للمشاهد. يعني على حسب ما هو بيبدا ان هو يدور، وعلى حسب ما هو بيبدا ان هو يبحث، وعلى حسب الاهتمامات بتاعته بيبدا على اساسه يظهر له نوعيه الاعلان اللي هو بيبحث عليها. هل ده بيحصل فعلا يا عم هشام في يوتيوب؟ بيحصل على اي منصه ايا كانت، مش بيحصل في يوتيوب بس ولا بيحصل في فيسبوك بس ولا بيحصل في انستجرام بس، لا بيحصل حرفيا على جميع المنصات. اتجاه بحث الجمهور او اتجاه بحث المشاهد، او انا مثلا كمشاهد لو انا جاي مثلا بدور على حاجه او بدور على منتج معين، لو في معلن عامل له اعلان او عامل له سبونسر او عامل له ترويج، بيبدا ان المنتج ده يظهر لي. فعلى حسب ما المشاهد بيبدا ان هو يبحث، بتبدا على اساسه ان نسبه ظهور الاعلان تختلف سواء بالارتفاع او بالانخفاض. وهي دي كانت الخمس عوامل اللي هي ممكن ان هي تؤدي الى انخفاض مرات ظهور الاعلان في بدايه السنه. فزي ما بقول لك الموضوع عندك مش موضوع شخصي، الموضوع حرفيا بيبقى موضوع عام، بيكون عندي وبيكون عندك لغايه لما الدنيا ترجع ان هي تستقر، لغايه لما المعلن يبدا ان هو يستهدف الجمهور اللي هو عايزه، على ما يبدا ان هو يحط الخطه بتاعته، على ما يبدا ان هو يحط الميزانيه بتاعته، على ما يبدا يحط النظام الترويجي اللي هو هيبدا ان هو يمشي عليه خلال السنه. بتبدا بعد كده المواضيع ان هي تتظبط. بدليل حاجه برضه انا عايز اقول لك عليها، ان انت ممكن تلاقي في رمضان ان انت عندك ارتفاع في مرات ظهور الاعلان، وبتلاحظ حرفيا فرق في الارباح اللي بتدخل لك. ده بسبب ايه؟ لان بسبب ان المعلن بالنسبه له ان ده موسم، فالموسم اللي هو داخله ده هو بيستهدف فيه اكبر حملات اعلانيه انت ممكن ان انت تتخيلها، عشان يقدر ان هو يروج لنفسه من خلال الموسم، ويقدر ان هو يستهدف العروض اللي هو بيعملها. كذلك الاعياد، كذلك مثلا في اخر
اخر السنه انت ممكن ان انت تلاقي ارتفاع كبير جدا في الارباح عندك، ممكن تلاقي حرفيا ان انت الاعلانات اللي بتظهر على قناتك نسبه مختلفه تماما عن الاعلانات اللي ظهرت خلال الشهور اللي قبل اخر السنه. طب كل ده بيعود لايه؟ كل ده برضه بيعود للمعلن، لان اخر السنه المعلن لو بدا ان هو يشوف ان الحملات الاعلانيه اللي هو عملها ما حققش منها التارجت اللي هو عايزه، وما حققش منها الميزانيه اللي هو عايزها، وما وصلش للجمهور اللي هو حابب ان هو يستهدفه للترويج للمنتج بتاعه، بيبدا ان هو يعمل ايه؟ مع نهايه السنه بيبدا ان هو يكثف الحملات الاعلانيه بتاعته. فتكثيفه للاعلانات بتاعته او تكثيفه للحملات الاعلانيه بتاعته بتبدا من خلالها ان الاعلانات تظهر على القناه بشكل اكبر، بتبدا من خلالها بعد كده ان بيكون في زياده في الارباح. فهو الموضوع عليه عوامل كتيره جدا. فهمت الدنيا ماشيه ازاي؟ لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال انزل اكتب تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك او شير وسبسكرايبك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.